اقول عفنا الساحة ورفعنا الاعتزال، عبالنا انقرضت وتربت على ايدينا الاحداث والاطفال، عبالهم تركناها وعفناها ترجع تقمز من ورانا التناحات والجهال. ولك اسمع كلش زين، حنا الابطال وحنا الرجال، هذا الواقع لا محال، تقمزون وتهايطون ابد ما نترك لكم مجال. ها بويا هذا مايك تهديد وتعذيب وترهيب وانذار ونذير، الفراخات والطيازة والحدث توقف على عيارتنا طوابير، كبيركم وكفوكم مختص وكاتله وساحله بساحات الاعتصامات والتحرير، وخرب يومكم يا كناحات التغيير. اقول افروخ وحدات وعوانية ابد ما عاد تفيدكم التقارير، وعيرة طقة بيكم بالصغير قبل الكبير، طب عليكم التارك الذيب حفيد الزبير الامير، يكرم الله لا احصركم بباكستان يعني وسط كشمير، وعير يسوي بعرضكم شلع قلع تنمير، حنا باختصاركم ابد ما علمنا لا ذمة ولا ضمير. بلاوي اي والله العظيم بلاوي، اليوم صاعد احذر واهدد بالمشترك، يكرم الله لا اخزيكم مثل غزة الترك، كبيركم وكفوكم من ننطب للساحة يشرد ويترك، اسمع انت ويا ولك احنا الحكومة والدرك، اي نعم احنا الحكومة والدرك، خواتكم على عيورتنا تتعارك تناحات وحدة، طب عليكم الذيب واخو شيلك الحلبي التارك. ها وهذا مايكو ينعبر من تاج روس الزلمة الذيب ابو مسلم لاخوي الشيلك الحلبي المعلم. حرب حرب حرب، اي نعم حرب ابد بعد اليوم ماكو سلم، كبيركم يبلع لسانه ويخلص وما يتكلم، شواديد الكل يمسك ورقة وقلم، ومن الاحداث تتعلم. ها اغتصبهم خيا يلعن ابو سلفهم، تناحات واحداث والله العظيم. واستلم المايك من اخوي ذيب الشرقية بسيطة وعالي شخصيته الكلب والصقاري بعلي انا خويته، طبعا شي اكيد يمكن على المايك شيك الحلب النسخة الاصلية، سمع خواتي القحبه ما احكي بالمخوش، ترانا من صغري صقار كلف ابن جوادي بعلي، طبيت لساحتكم محزم بالخوه، واحد ملقب بالذيب والثاني جزار، كسرة وتصعد على مفاريق سوريا والعراق طقا شلعا بالنعال. سمعوا خواتي القحبة اقحبت المجان نازل عليكم اشوفكم اداء اسطوري، خواتكم ارقص على العير دحدح وزوري، احمس على طيازة خواتكم البوري، عير بكس اختكم اللي اسمها نجوى وجوري، خواتي القحبة واحدكم عندي تلميذ والثاني عارفه من جمهوري، هاي تروح بكس امهاتكم، تعال ابن الديوث بكس امك مسوي الحدوث، وعرضك من عيري تلوث اضربك عير ابن القحبه، اقلبك لا جحش لا اخوات، نايج خواتكم من زمن البلوتوث، اسحب والله لنيج خواتكم على البثوث، عير بكس امهاتكم. تعالوا خواتي القحبه فوق الحدث، اضربكم عين خواتي القحبه، اخلك من الضربة تهيج، احمس على كس امك مشوي وفراريج، ارجع اضرب اختك عير اخلي خرقها عرض من فتحه الصهريج، وكل ما انيج بامك تدق لي اهات وانا ادق لها زيج. خوات بلاعين العير فروخ الاكراد، والله لا انيج لكم الملقب اسمه ابو جلان، اضرب خواتكم عير اشلع لها المصران، ارجع اضربكم عير يمد من سوريا يوصل لطهران، حيوان ابن الحيوان. سمعوا خوات القحبه لا تطلبون ولا نزماط، احمس عكس امك الخطاط، ارجع احزم عنابة امك بالمطاط، اضرب تناحة امك بالاقشاط، اسحب والله لانيش خواتكم بطل معرك على سواتر الرباط. خوات القحبه فروخ المجان اطب عليكم طبة الشاهين والصقر، احصر خواتكم جوا المقر، وعير قيس خواتكم قعد واستقر، ابوكم المضي وجه الفقر، بقر ولد البقر. سمعوا طيازة طيازة المصلحة فروخ اللواقة، خواتكم على العير مشتاقة تاخذ العير وتكظمي سواقة، خوات القحبة خيركم جوا يا دقة لي زامط عضلوعي بعلي الا قطعة وصل وشقة. ارجع عليك اختي اي والعيون اخوي ذيب الشرقية فروخ النجار، اضربكم عير امشيكم كواع وركب وعير بكس امهاتكم سكبانيك امهاتكم بالموكب، بشرفكم مفتعل مرتكب. اي نعم. يلا خوات بلاعين العير، استقبلوها بكل عفوية وحنية. ابلعوا كتم يا خوات بالوت العير.